سبحان الواحد الأحد سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عددا سبحان من قسم الأرزاق ولا ينسى أحد سبحان من بسط الأرض على ماء جمد سبحان من لا يتخذ شريكا ولا ولد سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد عفوك ورضاك يا بلغ مقاصدنا يا رب يا رب يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى ما بين منبر الحبيب النبي والقبر قف أدبا وقبل الأرض إن الشكر قد وجب وشاهد القبة الخضراء هناك وقل الحمد لله ما طلبت